مرحبا بالجميع. أهلا بكم في برنامج مايك دولتشي. أنا مايك دولشي، مقدم البرنامج. اليوم سنصلح. هل يمكنني الشتم؟ لا أعرف حتى إن كان بإمكاني الشتم هنا. هل يمكنني الشتم هنا أم سأتعرض للحظر مجددا؟ تبا. عفوا. حسنا. سنصلح الأمور هنا. سنصلح الأمور هنا. سنصلح مشاكلكم هنا في غضون دقائق قليلة. لكن بالطبع، لكي نفعل ذلك، ستغضبون مني. ستغضبون مني. لا تغضبوا مني رغم ذلك. إلا إذا كان هذا ما تحتاجه لتعيش حياتك بأفضل شكل، لتسيطر على حياتك، ولتغضب أخيراً بما يكفي لتتحرك، لتفعل الشيء الذي تعرف بالفعل أنك بحاجة للقيام به. وسأعيد صياغة ما تعرف تماماً أنك بحاجة للقيام به، لأن أنت تعرف ما عليك فعله. أنت تعرف ما عليك فعله. عليك التوقف عن الهراء. توقف عن الشعور بالاستحقاق. توقف عن الكسل. توقف عن لعب دور الضحية. توقف عن قولي أنا في حالة أفضل من كل أصدقائي السمان، لذلك فأنا لست في حالة سيئة للغاية. توقف عن قولي أنا شخص مهم جدا، أنا مشغول جدا. توقف عن قولي أنا لا أبدو سيئا إلى هذا الحد. أنت تعرف أنا أبدو بخير. توقف عن ذلك. أبدو جيدا نوعا ما، أليس كذلك؟ أبدو مقبولا. هل أبدو بمظهر جيد في هذا؟ هذا مقبول. لا أبدو سمينا. لا يمكنك رؤية كرشي. لا يمكنك رؤية صدري. يا شباب أو يا فتيات، كيف يبدو مظهري من الخلف؟ كيف تبدو معدتي؟ هل يبرز ظهري من فوق حمالة الصدر؟ تعرفون، كل تلك الأمور الخاصة بالنساء. قلت إنكم ستغضبون قليلا مني. لا أريدكم أن تغضبوا، ولكن إذا كان هذا ما يتطلبه الأمر، إذا كان هذا ما يحفزكم للتحرك، فلتغضبوا مني قدر ما تشاءون. أرجوكم واغضبوا مني. أريدكم أن تغضبوا مني بشدة. أريدكم أن تشعروا بالاستياء. أريدكم أن تغضبوا الآن لأنكم تقولون يا للعنة، ذلك الدولتشي محق. إنه محق. أنا كسول. أنا أسوف بالفعل. أنا أشعر بالاستحقاق بالفعل. أتصرف وكأنني في حالة جيدة بالفعل. أنا في حالة أفضل من أصدقائي السمان، وأتظاهر بأن ذلك يجعلني جيدا، لأنك لست كذلك. أنت لست جيدا. أنت تعلم أنك لست جيدا. أنت لا تفعل أشياء جيدة. أنت لا تعيش بشكل جيد. أنت لا تأكل بشكل جيد. أنت لا تتمرن بشكل جيد. أنت لا تنام بشكل جيد. أنت لا تدير التوتر بشكل جيد. أنت لا تضع أهدافا بشكل جيد. أنت لا تسعى لتحقيق الأهداف بشكل جيد. إذن أنت لست جيدا. أريدك أن تكون عظيما. هذا هو هدف هذه المحادثة. الآن أعني بذلك إن كنت لا تزال هنا. آمل ألا تكون قد صمت فقط يا صديقي. لقد سئمت من هذا. لقد سئمت من هذا. لقد سئمت من المجيء إلى هنا. سأقلب الطاولة عليك. أنت سئمت مني. أنا سئمت منك. أنا سئمت منك. أنا سئمت منك. تجبرني على قول نفس الهراء مرارا وتكرارا. مرارا وتكرارا وتكرارا. هيا. لماذا يجب أن أقول نفس الهراء مرارا وتكرارا حتى تستوعب؟ سأستمر في قول نفس الكلام مرارا وتكرارا حتى تستوعب. حتى تأخذه. حتى تستخدمه. حتى تصبح أنت هو. بمجرد أن تفعل ذلك، حينها يصبح كل شيء أفضل. تتحسن الحياة كلها بمجرد أن تفعل ذلك. بمجرد أن تتحمل المسؤولية، وتصبح محاسباً، وتصبح مجتهداً، وتصبح منضبطاً، وتصبح مركزاً، وتصبح صادقاً. بمجرد أن تصبح صادقاً مع نفسك، ستغير وتصلح وتحسن كل شيء على الفور. يتم إصلاح كل شيء فوراً لأنك صادق. ستقول يا ليت بنن. يا ليت بنن. أنا نوعاً ما كسول. أنا أتهرب من التمارين. أنا أتخطى الوجبات. أنا أستسلم وأتظاهر بأن شيك، فيل، وشيبوتيلي مفيدان لي بطريقة ما. أنا أتظاهر بأن كأس أو 3 من النبيذ تطيل العمر بفضل الريسيفيراترول. أليس كذلك؟ أنا أعترف بأنني أتخطى الإفطار والغداء لأنني أصوم، لكنني أذهب بعدها لتناول البيتزا،
والتشيزي برجر، والبطاطس المقلية، والطعام المكسيكي على العشاء، أليس كذلك؟ هذه هي الأكثر إضحاكاً. هذه واحدة من أكثر الأمور إضحاكاً على الإطلاق. أوه، أنا أحب هذه. أنا أحب هذه. أنا أحب هذه الموضة الزائفة اللعينة. ثقافة الصيام القائمة على أنا صائم. إخبار الجميع بأنك صائم. أنت تصوم. أنت تصوم. أنت تصوم لأن الدكتور جيسون فونغ والدكتور ديفيد سينكلير ولا أعلم من غيرهم يروجون لهذه الأمور. أنت تصوم. إذن تتخطى وجبة الإفطار وتتخطى الغداء، وعندما يحين وقت العشاء تأكل كالأحمق. أنت تأكل هراء. تأكل البيتزا والتاكو والبرغر والبطاطس المقلية والسندويشات والكعك اللذيذ والبسكويت والمعجنات والبيرة والمشروبات الغازية، وتقول: أوه، أنا صائم، كأنني أستطيع الأكل هكذا لأنني اقتباس صائم. أنت واحد من أكبر الحمقى في هذا المجال. أقول ذلك لأنني أعلم أنكم تستمعون، وأن نسبة جيدة منكم، ربما 27%، يتبعون حاليا نوعا ما من برامج الصيام. ليست البرامج جيدة، أليس كذلك؟ وكم عدد برامج الصيام الجيدة الموجودة؟ ربما طريقتان مختلفتان للقيام بذلك. سأشرح ذلك في بودكاست آخر، لكن إنه شيء قد يفعله الشخص لفترة قصيرة جدا ونادرا جدا في حياته، أليس كذلك؟ لذا معظمكم يتبع برنامج الصيام البسيط وغير المنضبط والمزيف والادعائي. برنامج الصيام غير المنضبط والمزيف والادعائي. برنامج الصيام الزائف وغير المنضبط. هل هذا ما قلته حتى؟ هل هذا ليس جذابا جدا؟ إنه ليس جذابا، لكنكم تتبعونه على أي حال حيث تتخطون جميع وجباتكم. ببساطة لأنكم كسالى. بالمناسبة، هذا هو سبب تخطيكم للوجبات. أنتم تتخطون الوجبات، أو أولئك الذين يفعلون ذلك لا يتخطونها لأنهم صائمون. إنهم يتخطون الوجبات لأن هم كسالى جدا. إنهم كسالى جدا لدرجة أنهم لا يحضرون وجباتهم، لذا هم يزعمون تخطي الوجبات. هذه هي الحيلة. يتخطون الوجبات، ثم في وقت لاحق من الليل يطلبون الطعام من الخارج، لذا يتظاهرون بأنهم صائمون لأنه أمر صحي ولأنهم أذكياء، بينما في الواقع هم يصومون فقط لأنهم كسالى ومسوفون وأطفال مدللون جدا. أخبرتكم أنكم ستغضبون مني، لذا إذا كان هذا ينطبق عليك فمهلا، هذا هو الواقع. انظر في المرآة. هل تبدو مختلفاً؟ ربما خسرت بضعة أرطال ببساطة بسبب تقليل السعرات الحرارية الإجمالي، لكن نسبة دهون جسمك زادت على الأرجح. من المحتمل أنك تبدو كشمعة ذائبة. هذا ما يحدث. تتخطى الوجبات وتأكل سعرات حرارية أقل بقليل في نهاية اليوم، لكن السعرات التي تأكلها هي هراء، لذا يستمر جسمك في فقدان كمية هائلة من الكتلة العضلية بشكل لا يتناسب مع كمية دهون الجسم الضئيلة التي تفقدها فعلياً. إذن قد يكون إجمالي الوزن الذي تفقده 6 أو 8 أو 12 رطلاً في شهر أو شهرين، وتقول لنفسك: رائع، لقد فقدت 10 أرطال. الصيام هو الحل يا عزيزي. لكن عندما تخلع ملابسك تبدو وكأنك نسخة أكثر سمنة من نفسك مع عضلات أقل. يا للأسف، هذا ليس شيئاً يرغب أي شخص في رؤيته. لا أحد يريد رؤية ذلك، أن ترى نسخة ذائبة من نفسك. ما الفائدة من ذلك؟ إنه أمر غير صحي، إنه غير مستدام. كل ما يفعله هو خلق علاقة مضطربة مع الطعام، ونوع جديد من خلل تشوه الجسم للتعامل معه، لأن الله يعلم أننا جميعاً تعاملنا مع نسخ منه، نوع جديد من تشوه الجسم فوق نمط أكل مضطرب تماماً. أصبح لديك نسيج عضلي أقل، مما يجعل ممارسة الرياضة أصعب، ولديك دهون أكثر، مما يعني تبناً الآن عليك أن تعاني لفترة أطول للتخلص من تلك الدهون الزائدة. هل يبدو هذا مألوفاً لك؟ بالطبع يبدو مألوفاً لأنك فعلت ذلك، أو تفعله الآن، أو شخص قريب منك جداً قد فعل ذلك مؤخراً، لأنه أصاب الجميع، أو تقريباً الجميع. حسناً. إذن
ما هو الحل يا دولشي؟ حسناً، أولاً وقبل كل شيء، اضغط على الرابط أدناه. أنا لا أبيع لك أي شيء، أنا أقدم لك شيئاً. اشترك في نشرة الإخبارية المجانية. أسميها شبكة المدربين، حيث أقدم نصائح وحيل وأفكار واقتراحات وتمارين وأشياء رائعة حقاً. شبكة المدربين مجانية تماماً، ومجانية بنسبة 100%، وليست مزعجة على الإطلاق. يريد الناس المزيد منها بدلاً من تقليلها، وهذا أمر مهم أيضاً. شبكة المدربين، اضغط على الرابط أسفل هذا الفيديو أو البودكاست أو قناة اليوتيوب. أينما ترى هذا، يجب أن يكون هناك رابط لذلك. إذا لم يكن كذلك، فقط أرسل بريداً إلكترونياً إلى غابي GABB غابي، وسوف تقوم غابي بإعدادك. إذا كان لديك أي أسئلة أخرى حول أي شيء مثل العمل معي بشكل فردي، تواصل مع غابي، ستتحدث معك بخصوص ذلك. ولكن كيف نصل إلى الحل؟ الحل الذي تعرفه بالفعل، فأنت تعرف ما تحتاج إلى معرفته. أنت تعرف بالفعل ما سأقوله. أنت تجعلني أقول نفس الأشياء مرارا وتكرارا وبشكل متكرر فقط لأنك لست صادقا مع نفسك. لأنك تعلم أن كل ما أقوله صحيح بنسبة 100%. عضلة الحقيقة. كل ما أقوله هو الحقيقة. ما الذي قلته ولم يكن صحيحاً. مومم. مغذيات من الأرض، أطعمة كاملة من مكون واحد ولدت من هذا الكوكب، خالية من المواد الكيميائية الصناعية السامة، وبعيدة قدر الإمكان عن أيدي الإنسان الجشعة في التربة الأقرب لما تقف عليه في هذه اللحظة، في الحقول التي تراها عيناك حولك، وفي الجدول الجاري عند قدميك. إذا تمكن من الحصول على طعامنا بهذه الطريقة من هذه المواقع، فهذا هو السيناريو الأفضل، أليس كذلك؟ لذا، هنا في حمية دولشي، أقول لك: ابذل قصارى جهدك للحصول على طعامك من تلك المناطق أولاً. والأمر أسهل بكثير مما يبدو للحصول عليه من أقرب الأماكن الممكنة بدلاً من البحث بعيداً في السلسلة الغذائية داخل المفهوم الرأسمالي الصناعي لإنتاج الغذاء من أجل الربح. بالتأكيد، يمكنك الحصول على بعض الأغذية التي قد تكون مسوقة جداً وتبدو رائعة، لكنها لن تكون أبداً بجودة الأطعمة الكاملة أحادية المكون، والمزروعة في الأرض بحالتها الطبيعية والعضوية كما أرادها الله والطبيعة. بعيدة قدر الإمكان عن أيدي الإنسان الجشعة، وخالية من السموم الكيميائية الصناعية التي لا ينبغي أن تكون موجودة هناك. إذا استطعنا التخلص من تلك الأشياء وتناول الأطعمة الكاملة فقط، حسناً، ستكون الحياة أفضل بكثير، أليس كذلك؟ لذا، ابدأ بفعل ذلك. توقف عن شرب بريم الخاص بلوغان بول. الناس يشربون ذلك ويتظاهرون بأنهم يتمتعون بصحة جيدة. لا شيء في ذلك صحي. لا شيء في ذلك صحي. الماء الذي يستخدمونه كقاعدة للمشروب هو على الأرجح أسوأ مياه من أقذر وأبشع مصدر تمت تصفيته بالكاد لتلبية أي معايير قانونية ضرورية. هذا هو الأرجح. ثم كل تلك السموم الصناعية التي يلوثونها بها. كم عدد النكهات المختلفة لهذا الهراء؟ كم عدد التركيبات السامة المختلفة التي اضطروا لدمجها في أقسام البحث والتطوير لديهم مع فريقهم القانوني، وفريق المبيعات، وفريق التسويق لمناقشة أي نكهة، وأي مشروب، وأي لوحة ألوان يمكننا بيعها للشراء الجماعي من قبل المستهلك. ليس ما هو الأكثر صحة، أو الأفضل، أو الأكثر تحفيزاً للأداء. لا، لأن ذلك الشيء هو مجرد قمامة. قمامة. سأشرب ماء الصنبور قبل أن أشرب ذلك، بالتأكيد. 100%. من الواضح أنني لا أسعى للحصول على رعاية هنا، أليس كذلك؟ أنا فقط أقول الحقيقة. لذا، إذا تناولنا تلك الأطعمة الكاملة أحادية المكون المزروعة في الأرض،
سيصبح ذلك الجزء الأول من برنامجنا. وإذا كان هذا هو الشيء الوحيد الذي تفعله من الآن فصاعدا في رحلتك الغذائية، ستكون في حال أفضل من 90% من السكان على الأرجح، لأن 10% الذين لست أفضل منهم يقومون بالأشياء الثلاثة التالية التي سأخبرك بها. لذا، إذا فعلت الشيء الأول فقط، ستكون أفضل من 90% من الناس، لكنك الآن تريد أن تكون من النخبة. عضلة الحقيقة التي تظهر في البودكاست الصوتي تقوم بظهور نادر هنا على قناة يوتيوب. لذا، عليك التحقق من قناة يوتيوب إذا كنت مهتما بذلك. إذا كنت لا تعرف ماذا يعني ذلك، كن حذراً، قد يكون الأمر مربكاً بعض الشيء في البداية. حسناً، إذن، الآن، ما هي الأربع؟ ما هي الأربع استراتيجيات تغذية التي يجب أن تتبعها والتي أكررها مراراً وتكراراً؟ أولاً، تناول مغذيات من الأرض. ثانياً، نتناول الطعام كل 2 إلى 4 ساعات بناء على النشاط لضمان كفاءة الهضم. نأكل كل 2 إلى 4 ساعات بناء على النشاط. ما مدى قوة التمرين الذي قمت به للتو؟ ما مدى كسلك أثناء الاستلقاء؟ ما الذي ستفعله بعد قليل؟ ما الذي فعلته للتو؟ ما الذي ستفعله بعد قليل؟ ما الذي نحتاجه لإعادة البناء والإصلاح مما فعلته للتو؟ وما الذي نحتاجه للتزود بالوقود لما ستفعله بعد قليل؟ إذن، إذا طبقنا أولاً، تناول أطعمة كاملة من الأرض، وثانياً، الأكل كل 2 إلى 4 ساعات بناء على النشاط، فنحن نعظم كفاءة الهضم. وبما أننا نأكل فقط أطعمة كاملة صحية عالية القيمة الغذائية ومليئة بكل العوامل الحيوية المساعدة الضرورية لتكوين هذه الأطعمة الكاملة، فكر في الأمر: الطعام الكامل هو طعام متكامل بكل العوامل الحيوية المساعدة اللازمة للمساعدة في الهضم والنقل والامتصاص والتقسيم. لطعامك ولمكونات طعامك لأنه طعام كامل، وليس طعاماً غير كامل أو ناقصاً. هل هذا طعام كامل؟ أولاً، نحن نأكل أطعمة كاملة. ثانياً، نحن نأكل كل 2 إلى 4 ساعات. ثالثاً، بناء على النشاط، أليس كذلك؟ أولاً، نحن نأكل أطعمة كاملة. ثانياً، كل 2 إلى 4 ساعات لضمان كفاءة الهضم. وثالثاً، بناء على النشاط، وهو ما يحدد لنا الحمل الحراري الذي يجب أن نستهلكه. فكر في هذا. فكر في الجمال فيما قلته وكيف بسطنا عالم العلوم المعقدة، علوم التغذية، وكيف بسطنا هذا العالم المعقد بمبادئنا الأربعة الأساسية. نأكل أولاً مغذيات من الأرض. ثانياً، كل 2 إلى 4 ساعات. ثالثاً، نأكل حتى نكتفي وليس حتى نشبع تماماً. رابعاً، نشرب الماء في الغالب، بعض الشاي المخمر الطازج، والقليل من القهوة السوداء، وهذا كل شيء. أنا لا أعتبر عصائر الأطعمة الكاملة والمشروبات المخفوقة مجرد شرب، إنها استهلاك للسعرات الحرارية، لذا سنستبعدها للحظة. نحن نتحدث هنا عن المشروبات الصرفة، لأن مشروباتك يجب أن تكون خالية من السعرات الحرارية. يجب أن تكون في الغالب من الماء، والأشياء التي ليست ماء صافيا بالتحديد يجب أن تكون ذات قاعدة مائية. شاي مخمر طازج، ماء، كافيين، ماء، صحيح. هذا كل شيء. الآن، المبدأ الأول هو تناول الأطعمة الكاملة. المبدأ الثاني هو تناولها كل 2 إلى 4 ساعات. المبدأ الثالث يعتمد على النشاط البدني. المبدأ الرابع هو شرب الماء في الغالب، مع بعض الشاي المخمر الطازج، والقليل من القهوة السوداء. هذا كل شيء. هذا كل شيء. هذه هي المبادئ الأربعة التي تحتاج إلى اتباعها، والتي يجب عليك اتباعها. الآن، إذا كنت بحاجة إلى مساعدة في تطبيق هذه المبادئ، وإذا أردت الارتقاء إلى المستوى التالي وتريد نسبة محددة جدا من البروتين إلى الكربوهيدرات والدهون والألياف، وإذا كنت تهتم بجميع المغذيات الدقيقة الأساسية والمواد الكيميائية النباتية الموجودة في كل مجموعة من مجموعات الأطعمة الكاملة وكيفية دمج هذه المجموعات معاً للحصول على وجبة مثالية لتعيش ضمن أفضل 10%.
يمكنك ببساطة الذهاب إلى موقع docediet.com والبدء ببرنامجنا المخصص لمدة 4 أسابيع أو 12 أسبوعًا، 3 أسابيع للرشاقة أو العيش بنحافة. برنامج العيش بنحافة لمدة 12 أسبوعًا هو الصفقة الأفضل على الإطلاق لأنك تحصل معه على برنامج 3 أسابيع للرشاقة، وهناك قاعدة بيانات ضخمة تحتوي على أكثر من 200 وصفة. يمكنك استبدال المكونات والكثير من الأشياء الرائعة. هذا كل شيء. موقع docediet.com. استخدم الرمز الترويجي مايك دولتشي شو وستحصل على خصم 20%. إذا كان هذا ما تريده. إذا كنت في ذلك المستوى وتريد ضبط الأمور والبدء فوراً، اتبع المسار، اتبع البرنامج وانطلق ببساطة. موقع thedolchediet.com هو وجهتك المناسبة. إذا كان لديك أي أسئلة أخرى، انضم إلى النشرة الإخبارية مجاناً، الرابط بالأسفل. انضم إلى النشرة الإخبارية. انضم إلى النشرة الإخبارية. لدينا الكثير من المعلومات المجانية. أشياء مثل هذه مفصلة لك هنا. ما هي نسبة البروتين الدقيقة؟ كيف تعرف ذلك؟ ما هي معادلة هاريس بندكت؟ وكيف تتعلق بإجمالي السعرات الحرارية المستهلكة وسعرات الحفاظ على الوزن والفائض والعجز؟ كل هذه الأمور موجودة في النشرة الإخبارية. لذا انقر على الرابط بالأسفل وانضم إلى النشرة الإخبارية. أي شيء آخر؟ أي أسئلة؟ إذا كان لديك أي أسئلة حول هذا أو أي شيء آخر، أرسلها إلى غابي GABBY غابي على موقع thedolchediet.com. تواصل معي الكثير منكم عبر غابي وأنا أقدر ذلك. لدينا عملاء جدد من فئة كبار الشخصيات VIP. تواصلوا مع غابي وأنا ممتن لكم وأنتم تعرفون من أنتم. إنه أمر رائع. لذا من الرائع الآن التواصل مع أعضاء جمهورنا على مستوى أعمق للعمل معكم شخصياً ومواصلة تقديم هذا المحتوى المتميز لكم. أريد أن أقدم لكم أكبر قدر ممكن من المحتوى المجاني. سأستمر في منحكم كل ما أستطيع من محتوى مجاني كمصدر مفتوح. لا توجد أسرار هنا، أليس كذلك؟ أخبركم بكل شيء. المشكلة هي أن ما أقوله بسيط جدا لدرجة أنه يبدو وكأن هناك المزيد، لكن لا أحد يطبق ما أقوله. الأول هو تناول العناصر الغذائية من الأرض. الثاني هو كل 2 إلى 4 ساعات. الثالث هو الأكل حتى الشبع وليس حتى الامتلاء. الرابع هو شرب الماء في الغالب. إذا قمت بذلك ببساطة فلا تقلق بشأن أي شيء آخر. ثم تدرب بذكاء وافعل ما يحلو لك. اذهب واضرب كيس الملاكمة. مارس الزومبا، البيلاتس، اليوغا، رفع الأثقال، الكيتل بيل. لا يهمني كيف تتدرب. استمتع بوقتك. افعل كل شيء. أنا أقوم بالقليل من كل شيء. بالمناسبة هذه قصة حقيقية. افعل القليل من كل شيء وهو أمر رائع. جسمي يستجيب بشكل كبير وذلك بسبب تغذيتي. قاعدة تغذيتي قوية جدا ولا يهم ما أفعله. لقد رأيت الصور. لم أستطع التدريب لمدة 3 أشهر ونصف بخلاف المشي لأنني كنت أعاني من مشكلة في الفقرات العنقية بسبب إصابات المصارعة السابقة. صحيح. لقد رأيت الصورة. لقد أصبحت أكثر رشاقة في الواقع خلال 3 أشهر ونصف دون تدريب، لأنني تمكنت من جعل نظامي الغذائي أكثر صرامة وضبطا لأنني استطعت التركيز بشكل فائق على ذلك. إذن التغذية هي كل شيء وأنا أقدمها لكم مجانا هنا لأن هذا ما نفعله. لذا أنا أقدركم يا رفاق. شكرا جزيلا لوجودكم هنا. هذا كل شيء. إلى اللقاء في المرة القادمة. أنحني. أوه، لا تحسب السعرات الحرارية، بل اجعل السعرات الحرارية ذات قيمة. أنحني. همم.